guys, welcome back to my YouTube channel. In this video, we're going to talk about how we can make sentence in English. هنتكلم في الفيديو ده عن ازاي اقدر اعمل sentence بالانجلش. الموضوع سيمبل قوي، ولو حد الليفل بتاعه يعني لسه beginner ولسه هيبدأ فطبعا الفيديو ده ليك. يعني هنتعلم ازاي نعمل sentence في الانجلش. طبعا نوع السنتنس او شكل السنتنس بيختلف على حسب عدد المعلومات اللي عايز اقولها. يعني انا ممكن هلاقي ان انا اعرف اعمل سنتنس بكلمة واحدة لو المعلومة اللي عايزة اوصلها مش كبيرة، لكن انا لو هوصل معلومات كتير قوي فانا طبيعي هحتاج سنتنس كبيرة بحاجات كتير قوي. فاحنا هناخدهم بالتدريج سنتنس ازاي بعملها. في الفيديو ده هنتكلم عن نوعين بس من السنتنس او هما 3 يعني. خلينا نبدأ بأسهل نوع، ويمكن اللي ما كنتوش تعرفوا ان هو اصلا سنتنس في الانجليش. زي مثلا تعرفوا ان انا اقدر اعمل سنتنس في الانجليش بكلمة واحدة بس. يعني انا اقدر بكلمة واحدة اوصل لك معلومة جملة. زي مثلا اقول لك run, study, work, play. دي في الانجليش بتعتبر سنتنس واحد، سنتنس كده كامله، وادت المعنى ان انت فهمت ان انا بقول لك مثلا ذاكر، اشتغل، العب، فخلاص انت فهمت اللي انا عايزه اوصله. فده يعتبر سنتنس في الانجليش، وتعتبر يعني جمله امر. هي طبعا تعتبر امر ان انا بقول لك اعمل حاجه. ده كده اسهل واصغر انواع السنتنس. تاني نوع هو اللي انا بستخدم فيه فاعل وفعل. وبكده برضه انا ما وصلتش معلومات كتيره، ان انا كل اللي قلته او اللي ذكرته في الجمله من المعلومات هو الشخص عمل ايه. فبحتاج فاعل اللي هو السبجكت والفعل. شكل الفعل مش ده اللي انا بتكلم عليه، يعني انا ماليش دعوه بشكل الفعل. شكل الفعل لو اركز عليه يبقى انا كده بتكلم على جرامر، وشكل الفعل هيختلف هنا على اساس ايه المعلومه اللي انا عايزه اوصلها. تمام. لكن انا دلوقتي بتكلم على structure او تكوين الجمله في الانجليش. فمثلا لو من الجمل اللي هي بتحتاج فاعل وفعل بس، مثلا هقول he plays, she worked, they are studying, they have to study. فكده انا عندي انواع كتير قوي من شكل الفعل، وده بيختلف على حسب المعلومه، اذا كانت مضارع او اذا كانت ماضي، على حسب اللي انا المعلومه دايره في زمن ايه. بس اللي عرفناه واهم حاجه ان هي من فاعل وفعل. ودي كده برضو معلومه بسيطه وصلت بيها معلومتين بس، مين عمل ايه. طب اقدر ازود معلومات تاني؟ of course I can. اقدر ازود معلومات كتير قوي على حسب انا عايزه اوصل ايه. يعني مثلا في الجمل اللي احنا قلناها ايه معلومات تاني اقدر اوصلها. لو مثلا في الجمله بتاعت he plays اقدر اذكر هو بيلعب ايه، فاقول مثلا he plays football او soccer دي اللي هي الامريكان فوتبول. في الامريكان انجلش يعني. ممكن اقول هو بيلعب فين، فاقول مثلا he plays at the club، هو بيلعب في النادي. ممكن اقول اذكر الوقت اللي هو بيلعب فيه، فاقول مثلا he plays at 8 p.m. هو بيلعب الساعة 8. وفي حاجة تاني، انا ممكن اوصف طريقة لعبه. في الحالة دي هقول he plays slow ولا he plays slowly. فكروا فيها. انا لو عايزه اقول هو بيلعب بطيء هقول اني sentence فيهم he plays slow ولا he plays slowly. of course he plays slowly. ليه؟ علشان انا هنا بوصف فعله، فهستخدم adverb، هستخدم حال. slow هي adjective يعني صفة، وslowly هي adverb يعني حال. الفرق ما بينهم ايه كده بسرعة؟ الادجكتيف بوصف بيها اسم او شخص، او مثلا he is slow يعني بوصفه هو ككائن، هو كائن بطيء. لكن اقول he plays slowly ودي السنتنس اللي احنا بنتكلم عليها، معناها هو بيلعب ببطء. انا وصفت لعبه ان هو بطيء، قلت he plays slowly. تمام. دي كده لو انا عايز ازود معلومات عن السنتنس اللي احنا قلناها. اوكي، هل ده كده احنا قلنا نوعين من السنتنسز. هل انا ينفع احط في جمله واحده في الانجليش فعلين؟ هو عامه ينفع. طب امتى؟ لو كان الفعل لوحده ما اداش معنى، او معنى الجمله ما كانش واضح. يعني مثلا فعل يحب في الانجليش like، او يعني يعجب برضو ينفع مع like. فلما اجي اقول لك مثلا he likes بس وسكت، هل انت معنى الجمله وصل لك؟ يعني طبيعي تقول لي he likes what، هو بيحب ايه. معنى الجمله كده ما وضحش، او معنى الجمله مش كامل. هو بيحب ايه، انا كده الجمله معناها غامض. في الحاله دي هحتاج احط فعل
بعد الفعل. يعني like هو فعل، فانا احتاج احط فعل بعدها عشان معنى الجمله يوضح. فاقول مثلا he likes watching، او مثلا he likes to watch. وينفع برضو يعني likes بس كده ما يبقاش فعلين، او مثلا he likes spaghetti، هو بيحب مثلا مكرونه، بس كده ايه جمله عاديه. خلينا من الجمله اللي هي بفعلين، يا اما اقول he likes watching he likes to watch the TV مثلا. طيب انا دايما لو الجمله في الانجليش بفعلين بحط الفعل التاني plus ing؟ لا طبعا. طب ليه قاعده؟ لا ملهاش قاعده، مفيش قاعده في الانجليش عندي بتقولي ايه اللي المفروض احطه لو الجمله جايه فعلين، مفيش. هي بيبقى على حسب الفعل الاولاني. يعني احنا عندنا في الانجليش بيقول لك ان فعل likes وستارت ولove بيجي وراه يا اما الفيرب ing يا اما الفيرب to infinitive، بحط اي واحده فيهم. فدي كده ادينا عملت سنتنس، ولقيت ان معنى الجمله اضطرني غصب عني احط فعلين. هسألكوا سؤال واللي هيعرف اجابتي يعني write in the comment below what do you think. هل في فرق بين he likes watching و he likes to watch؟ يعني في فرق في المعنى؟ If you think there's a difference in the meaning just write in the comment below. يعني لو حد يعرف حاجة يعني يكتب لنا في الكومنتس وهبقول اجابتي يعني في الفيديو اللي بعدين. دي كده كنا بنتكلم عن ازاي احط فعلين في جملة. هل دي هي الطريقة الوحيدة؟ لا طبعا، في حاجة تانية ممكن تخليني احتاج احط فعلين في جملة واحدة، وهي ان يبقى الفعل فيه helping verb. ايه هي ال helping verb دي؟ هي الافعال المساعدة، فعل مساعد اللي هم ايه برضو، زي مثلا shall should will would may might can could. وفي عندنا كده do does did، بس دول خليهم على جنب، هم افعال مساعده بس انا بستخدمهم بطريقه مختلفه شويه فخليهم على جنب. دول بقى دول 100% بحتاج اجيب بعدهم فعل، عشان لوحدهم هم افعال بس افعال مساعده، هم لوحدهم ما يديش معنى جمله، بحتاج بعدهم فعل عشان يوصل لك المعلومه اللي انا عايز اقولها كامله. تمام. فمثلا اقول لو هنستخدم will، اقول he will play، وملهاش حل غير كده. يعني ما ينفعش اقول he will to play، طبعا دي غلط. ما ينفعش اقول he will playing، طبعا لا، هي اسمها he will play. الفيرب اللي بعديها بيجي infinitive. كل الهيلبنج verbs الفعل اللي بعديها بيجي في المصدر، بيجي في صورته الاوليه، انا بحط he او she او it او اي subject، اي فاعل عادي، واي helping verb، وبعدها احط الفيرب الاساسي في الانفينيتيف. بس دي كده الحالات اللي انا بحتاج احط فيها فعل مساعد وفعل. هنا بقى نقول ان do و does و did هي helping verbs، هي افعال مساعده لكن استخدامها مختلف شويه. مختلف في ايه؟ بصوا، في الافعال المساعده اللي كنا بنتكلم عليهم في الاول انا بحتاج فعل بعديهم عشان يوضح لي معنى الجمله، عشان الجمله تبقى واضحه، عشان افهم المعلومه اللي انت عايز تقولها. دي كده انا ليه بستخدم الهيلبنج فيربس اللي فاتت. طيب بالنسبه لدو وداز وديد، دو وداز وديد هي حاجه ادفانسد شويه، هي ليفل عالي شويه، انا بستخدمه عشان ااكد المعلومه. يعني هم وجودهم زي عدمهم، تمام، كستراكشر جمل وجودهم زي عدمهم، بس انا بستخدمهم في حاله ان انا عايز ااكد المعلومه. يعني مثلا لو عايز اقول لك I love you، انا بحبك، وعايزه ااكد لك بدل ما اقولها I love you دي كانت تبقى جمله عاديه، فعل فعل ومفعول اللي هو يعني اللي هو تكمله الجمله، قلت I do love you، انا كده استخدمت فعلين ورا بعض I do love you. هل هنا معنى الجمله اختلف؟ لا، هي برضو معناها ان انا بحبك، بس ايه بقى، انا اكدت المعلومه، قلت لك I do love you، يعني انا باكد المعلومه اللي انا عايزه اقولها. او مثلا اقول لك she does play، معنى كده ان هي انا باكد لك عن هي بتلعب، بس انا ينفع اقول she plays عادي واشيلها، يبقى غرضهم ان انا باكد معلومه. ومش بيستخدموا كتير، يعني هما بيستخدموهم بره لما حد بيتكلم عن حاجه وهو منفعل قوي فبيستخدمهم، لكن عادي جدا ممكن ما استخدمهمش ومعنى الجمله يبقى واضح والدنيا تبقى لطيفه ومفيش اي مشكله. بس الفيديو ده كان سيمبل، كان بسيط، مفيش اي حاجه، محتاج حد الليفل بتاعه بيبدا، ولو انت الليفل بتاعك كويس no problem to watch it يعني. So if you liked this video just hit the thumb up and subscribe to my YouTube channel. فعلوا الجرس to get everything in your eye fast.